السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح في معاكم واحدة من أحدث وحدات مفارش السرير. وحدة سداسية زي ما احنا شايفينها قد إيه جميلة ومميزة، وفي نفس الوقت سهلة وبسيطة إن شاء الله. وأتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا، إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. قبل ما نبتدي مفرشنا او وحدتنا النهارده، حابه اقول لكم بس ان انتوا يا ريت تشتركوا على جروب القناه في التليجرام، بحيث ان لو في اي طلبات حابين ان انتوا تكتبوها لي، لما بتكتبوها في التعليقات، مش كل التعليقات على فكره يا بنات بيجي لي اشعار عنها، فمش باخد بالي من كتير من التعليقات. علشان طبعا كل طلباتكم تكون قدام عينيا، انا بيجي لي اشعارات دايما من جروب القناه في التليجرام. يا ريت تعملوا اشتراك في الجروب، واي طلبات طبعا هشوفها وهيجي لي عنها اشعار، واكيد ان شاء الله هنفذها من عينيا الاثنين وعلى راسي من فوق. هنبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين بنستخدم في وحدتنا النهاردة 1 2 3 4 ألوان. السطر الأخير أنا اشتغلت سطر واحد، لكن انتي بالنسبة لك هتشتغلي سطر كمان أو سطرين كمان بنفس الطريقة اللي احنا هنشتغلها مع بعض. يعني زي ما احنا شايفين تقدري تغيري في ألوان المفرش كلها الداخلية، يعني الثلاث ألوان اللي في الداخل، ما عدا اللون الأخير هو اللي بيكون دايما معاكي، هو العامل المشترك ما بين كل وحدات المفرش. هستخدم معاكم، احنا هنا معانا الأسود والأبيض والأصفر واللون الطوبي. بنستخدم خيط صوف زي ما احنا شايفين متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. انا جهزت طبعا اول سطرين باللون الاسود، بس هشتغلهم معاكم بلون تاني علشان خاطر بردك يكون واضح بالنسبه لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه ببتدي اكون 6 سلسله، بسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء. بندخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. عشان ابتدي أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، أنا حاسة إن الوحدة هتداري الشغل شوية فنبعدها شوية. عشان ابتدي أشتغل سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. بعد ما خلصت 6 سلاسل بسيب الخمسة اللي في الآخر وأروح لأول غرزة اشتغلتها، بدخل في الحلقة الأمامية، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقه الموجوده عندي على الابره داخل الدائره اللي احنا كوناها. وطبعا خيط البدايه بجيبه معايا في ظهر السلاسل. ببتدي ارتفع سلسلتين، 1 2، وهعتبرهم بس مجرد ارتفاع فقط لا غير، مش اي حاجه من العدد. داخل الدائره اللي كوناها بكون 12 غرزه عمود بلفه. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى معايا كده حلقتين، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم، وهكذا. كده عندي 1 2 3، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 12 غرزة عمود بلف. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، بيكون معاكي 12 عمود بلفة. فأول عمود اشتغلته بسيب السلسلتين واروح لأول عمود منهم، بدخل أقفل فوق حرف الفي لي بغرزة منزلقة. هبتدي السطر اللي جاي اشتغل ما بين الاعمده، يعني مش هشتغل فوق المكان اللي فيه حرف الفي، لا، هدخل ما بين كل عمود وعمود وابتدي اشتغل. طيب هرتفع سلسلتين، 1 2، وهبتدي بقى ما بين السلاسل اللي تحت دي او العمود اللي بعدها هبتدي اشتغل المكان طبعا اللي هشتغل فيه ده. هشتغل ايه في المكان ده يا بنات؟ هشتغل عمود سلسله عمود في نفس الفراغ، عمود سلسله، كمان تاني مرة في نفس الفراغ اللي ما بين العمودين عمود. هروح للفراغ التاني اللي هو ما بين كل عمودين، مش بشتغل في حرف في، لا، بشتغل في المكان اللي ما بين الفراغ اللي ما بين العمودين. طيب ما بين ان انا بشتغل عمود سلسلة عمود هاخد سلسلة تاني، لا، مباشرة هروح للفراغ واشتغل عمود سلسلة مرة كمان في نفس الفراغ عمود، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر، عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. المكان اللي بشتغل فيه هو بيكون الفراغ اللي ما بين كل عمود وعمود. في نهاية السطر وكده برجع تاني للون الاسود، وانا ما حبيتش اشتغل بس بالاسود يا بنات علشان خاطر يكون الشغل واضح بالنسبة لكم. بمشي فوق اول عمود اشتغلته، اقفل بغرزة منزلقة. طيب في المرحلة دي هبتدي بقى اغير اللون للون التاني اللي هو اللون الابيض، بسيب مسافة من الخيط وبقفل عقدة بداية، هسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي. في المرحلة دي او في السطر دوت هبتدي اجيب كل الخيوط معايا في الخلف. بشتغل فين يا بنات؟ شايفين العمود عمود سلسلة عمود،
ما بين العمودين بقى فوق السلسلة هبتدي اشتغل، همشي بس بمنزلقة الاول لغاية ما اوصل للسلسلتين، هبتدي ارتفع تاني سلسلتين وبنعتبرهم بردك مجرد ارتفاع. داخل الفراغ هو بشتغل عمود 3 سلاسل عمود، يعني بكرر نفس الشغل تحت مع اختلاف ان انا بزود سلسلة واحدة بس. هلف الخيط وهشتغل في الفراغ الاول اللي فيه سلسلة عمود 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ عمود، وهروح اشتغل فين؟ هلف الخيط على الابرة على طول. هسيب بقى العمود التاني وهسيب العمود الاول من حرف الفي الجديد دوت اللي هو عمود سلسلة عمود، يعني بسيب عمودين وبروح فوق السلسلة اشتغل عمود 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. بكرر اني بروح بسيب العمود والعمود، وفي السلسلة اللي ما بين العمودين بقى الجداد اشتغل عمود 1 2 3، كمان في نفس الفراغ هو عمود. وبكرر دوت في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون معايا 12 فراغ بنشتغل عليهم الصدفة بتاعتنا في السطر اللي جاي. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اخر مجموعة اشتغلت فيها، اخر سلسلة اشتغلت فيها عمود 3 سلاسل عمود، بروح مباشرة في اول عمود اشتغلته اهو حرف الفي ليه هنا واقفل بغرزة منزلقة. ما بشتغلش على الاعمده. تمام يا بنات؟ الخيط الاسود خلاص في المرحله دي انا اشتغلت عليه السطر كله، بسيب 10 سنتي، وبعد كده بابره التنظيف ببتدي انضفه، اقص وانضف ايه خلف الشغل. بمشي لغايه السلسله الثلاث سلاسل بردك، يعني نفس اللي انا عملته في السطر اللي فات هو بردك ان انا بشتغل داخل الفراغات 1 2. هشتغل ايه بقى يا بنات في الثلاث سلاسل دول؟ هشتغل 2 عمود سلسلتين 2 عمود بلفه في نفس الفراغ 1 2 عمود 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. ما بين الصدفة والصدفة باخد مسافات؟ لا، ما باخدش سلاسل من فوق خالص، مباشرة بلف الخيط على الإبرة، بسيب العمود ده والعمود ده فوق السلاسل بس بشتغل يا بنات. هدخل أشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة 1 2 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. وبكرر دوت لغايه ما اوصل لنهايه السطر. فوق كل 3 سلاسل بشتغل 2 عمود 2 سلسله 2 عمود بلف. في نهايه السطر بروح لاول عمود اشتغلته ببتدي اقفل بغرزه منزلقه زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون هو تكرار للسطر اللي فات بس مع اختلاف عدد الاعمده، يعني بردك بشتغل فوق السلاسل همشي بمنزلقه لغاية ما وصلت للسلسلتين. هبتدي ارتفع 1 2، وداخل الفراغ هنا هشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة، يعني هنا كنا بنشتغل عمودين فوق هيكون 3 1 2 3 2 سلسلة 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2 3. وبكرر دوت على كل سلسلتين، يعني هنا بقى بنبتدي نسيب 1 2 3 4 فوق السلاسل بس بشتغل يا بنات. فوق كل سلسلتين هو بيكون شغلي 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة في نفس الفراغ 2 3 1 2 سلسلة لان هنشتغل فيهم فوق بردك 1 2 3، وهكذا بكرر على بقية الفراغات اللي فيها السلاسل 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بقفل بغرزة منزلقة فوق اول عمود اشتغلناه وامشي بمنزلقة في المرحلة دي هبتدي في اخر عمود قبل ما اروح للسلاسل اغير للون الجديد عقدة بداية، وبسحب حلقة من الحلقة موجودة عندي على الإبرة. همشي لغاية السلسلتين
وابتدي اكرر السطر اللي فات بس مع تزايد عدد الاعمدة. تحت كنت بشتغل 3 سلسلتين 3، هنا هنشتغل 4 سلسلتين 4، بردك برتفع سلسلتين، وزي ما احنا عارفين بنعتبرها فقط مجرد ارتفاع. وهشتغل بسم الله 1 2 3 4، 2 سلسلة 1 2، وتاني في نفس الفراغ 4 عمود بلف. 1 2 3 4، وبرجع تاني اكرر اني بشتغل فوق كل سلسلتين 4 عمود، سلسلتين 4 عمود بلفة على كل سلسلتين موجودين عندي. بكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين في نهاية السطر بيكون ده شكل السطر بتاعنا. السطر اللي جاي هو تكرار للسطر اللي فات، لكن مع اختلاف عدد الغرز، اني بدل ما بشتغل 4 عمود سلسلتين 4 عمود بشتغل 5 عمود سلسلتين 5 عمود في نفس الفراغ اللي هو بيكون فوق السلسلتين. بنمشي بمنزلقة، بعد ما قفلت بمنزلقة بمشي بمنزلقة لغاية ما بوصل الى السلاسل، وارتفع 1 2، وزي ما اتفقنا مع بعض هما مجرد ارتفاع، واشتغل داخل السلسلتين 1 2 3 4 5، 2 سلسلة 1 2، تاني في نفس الفراغ 1 2 3 4 5. زي ما احنا شايفين بيكون كل فراغ فيه سلسلتين، بشتغل فيه 5 عمود سلسلتين 5 عمود على كل الفراغات اللي فيها سلاسل موجودة عندي لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل القطعة بتاعتنا. هبتدي في اول عمود اشتغلته بقفل بغرزة منزلقة، وبمشي بمنزلقة لغاية ما بوصل للسلسلتين. السطر ده هنبتدي يكون فيه عندنا جزء من الاختلاف عن طريقة الشغل اللي احنا كنا بنشتغل بيها. انا هشتغل بردك صدفة فوق الصدفة، بس الصدفة المرة دي هتكون مكونة من 4 عمود 2 سلسلة 4 عمود. وشايفين ما بين الصدفة والصدفة فيه هنا المكان اللي بيشبك ما بينهم، هو مش مكان طبعا سلسلة ولا مكان غرزة ولا حاجة، لكن الفراغ دوت هبتدي اشتغل عليه. هرتفع 1 2 سلسلة وابتدي اشتغل 1 2 3 4، 2 سلسلة 1 2، وكمان مرة بشتغل كمان 4 عمود 1 2 3 4. اصبح معايا كام عمود يا بنات؟ 1 2 3 4 سلسلتين 1 2 3 4. طيب بنروح فين بعد كده؟ قبل ما بروح بقى اشتغل على السلسلتين، لا هروح، شايفين الفراغ اللي ما بين الصدفتين، هنزل هنا في الفراغ ده واشتغل 2 عمود بلفة 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. يبقى الاختلاف الجديد اللي طرأ علينا دلوقتي او اللي جد علينا دلوقتي ان انا بشتغل في الفراغ اللي هو عندي ما بين كل صدفة وصدفة 2 عمود بلف. ارجع تاني اكرر هنا زي الصدفة دي بالظبط 4 عمود 2 سلسلة 4 عمود، وفي الفراغ ده بشتغل 2 عمود بلف، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بعد ما خلصنا السطر بتاعنا 4 عمود سلسلتين 4 عمود ما بين كل في وسط كل سلسلتين، وما بين كل صدفة وصدفة بشتغل 2 عمود بلفة بالشكل ده. زي ما احنا شايفين بعد ما خلصنا اخر 2 عمود بروح لاول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلق. ما زلنا بردك بنمشي لغاية ما نوصل للسلسلتين
وبنبتدي نشتغل. بردك هيكون في عندي هنا تغيير، همشي لغاية السلسلتين. المرة دي مش هشتغل صدفة بقى ايه مكونة من أعمدة وسلاسل وأعمدة، لا هشتغل أعمدة بس داخل نفس الفراغ. هرتفع 1 2 وهشتغل 7 عمود بلفة داخل نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 6 7. 7 عمود بلفة، وهروح فوق الاتنين عمود اشتغل عمود عمود، ارجع في السلسلتين اشتغل 7 عمود وعمود عمود 7 عمود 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 لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي كده بكون خلصت الشغل باللون الاصفر، وببتدي اضيف المرحلة اللي بيكون فيها عندي غرزة ساقطة زي ما احنا شايفينها، اللي بتدينا طبعا الشكل اللي هو بيشكل لي شكل الوردة اللي احنا شايفينه كله. ابتدي اضيف اللون الجديد، بس قبل نبتدي نقفل السطر بتاعنا اخر حاجة اشتغلتها كانت العمودين، واروح مباشرة لاول عمود اشتغلته واقفل بغرزة منزلقة. هتحسي ان الشغل ضيق معاكي، بس هو مش هيقوس معاكي، لان احنا طبعا لما بنبتدي نشتغل بقى في المرحلة اللي جاية بيبتدي الشغل معانا يبان ويوضح ويكون مفروض وحلو. هبتدي اشتغل يا بنات زي ما احنا شايفين فوق نفس الفراغ اللي انا واقفة فيه. هجيب عندي الخيط الجديد، بلف الخيط حلقة على الهواء، وبدخل اقفلها كمان عقدة بداية أأمن للشغل بتاعنا، بحيث تكوي تغسلي تستخدمي زي ما انت عاوزة، مفيش اي مشكلة. واسحب الحلقة دي من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة، واخد اطراف الخيوط كلها عندي في الخلف. هرتفع سلسلة في نفس المكان اللي انا فيه، وفي اول غرزة بدخل اسحب الخيط واخرج معايا على الإبرة حلقتين، بلف خيط واخرج منهم بغرزة حشو. ابتدي اشتغل على ال7 عمود 7 غرزة حشو. احنا اشتغلنا كده واحدة، بكرر تاني. غرزة الحشو بنشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا على الإبرة حلقتين، بلف خيط واخرج منه كده. 1 2 3 4 5 6 7. كده اشتغلت على ال7 عمود 7 غرزة حشو، وانتي بتشتغلي دايما تفردي شغلك ظبطيه. هنا وصلنا للعمودين. شايفين العمودين عندي اللي فوق واللي تحت؟ هاجي للعمودين اللي تحت اهم، وبحاول ابعدهم عن بعض شوية. عايزة اشتغل في المنتصف ما بينهم. قبل ما اروح اشتغل ما بينهم هلف الخيط على الابرة، وفوق العمود اللي عندي تحت ده بدخل اشغل عمود بلفة واحد. بعد كده هنزل تحت، هلف الخيط وهنزل، مش هشتغل هنا ولا هشتغل هنا، هشتغل من تحت هنا ما بين العمودين، من تحت نفس المكان اللي كنت شغله فيه العمودين اللي هما بالاتنين بلفه. هلف الخيط واخرج واسحب لفوق لغايه ما اوصل لنفس طول المكان اللي انا واقفه عنده. الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. وده طبعا اللي بيديني نتيجه ان بيكون فيه طبعا شكل الورده بتاعتي شكل الدائري دوت. هبتدي بعد كده الف الخيط على الابره، وتاني عمود عندي هنا شايفين حرف الفي لي، ببتدي اشتغل عليه عمود ولفه واحده زي ما احنا شايفين. يبقى اشتغلت على العمود الاول عمود بس من فوق، نزلت ما بين العمودين، اشتغلت تحت خالص في المكان اللي ابتديت فيه اول عمودين بلفه عندي، رجعت طلعت فوق تاني، اشتغلت على العمود التاني عمود بلفه واحد. هكرر تاني على ال7 غرزه عمود، بشتغل 7 حشو. 1 2 3 4 5 6 7. وصلنا لمكان الأعمدة، أول عمودين فوق والعمودين اللي هما طبعا عندي كانوا تحتيهم. باجي للعمودين اللي تحتيهم ببعدهم عن بعض، ألف الخيط وأدخل فوق العمود الأول من فوق، أشتغل عمود بلفة وألف الخيط وأنزل. فين بقى؟ هنا لا هنا.
اول فراغ عندي اشتغلت فيه العمودين بنزل اسحب الخيط واخرج من ورا واشد الخيط بتاعي اوصل لطول المكان اللي انا واقفه عنده، واكمل العمود بالشكل ده. ارجع تاني العمود رقم 2 بشتغل فوقيه عمود زي ما احنا شايفين بالشكل ده يا بنات اهو. يبتدي بقى الشغل بتاعك يوضح ويبان. نفس الجزئية دي اهي اللي احنا ابتديناها مع بعض. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده نكون خلصنا السطر بتاعنا، وزي ما احنا شايفين الوحدة بتاعتنا خلاص بقت مفرودة، لان طبعا السطرين اللي فاتوا ما كانش فيه معايا تزايد كافي ان يخلي الوحدة تكون مفرودة اكتر. هتحسوها بس ان هي بتقوس معاكم، لكن هي مش هتقوس. لما بنبتدي نشتغل السطر بنبتدي نلاقي الوحدة بتاعتنا فردت تاني وبقت جميلة. هبتدي بسم الله الرحمن الرحيم، هبتدي اقفل ونشتغل مع بعض اخر سطر. وزي ما قلت لكم لو حابين بعد السطر اللي هنشتغله نزود كمان سطرين بنفس طريقة السطر الاخير مفيش اي مشكلة. عدد السطور اللي في الاخر دي سهلة وبسيطة، يبقى كأنك بتشتغلي سداسي اعمدة، مفيش فيه اي مشكلة. عندي هنا المكان اللي انا قفلت فيه هو فوق اول غرزة حشو من ال7. هبتدي ارتفع 1 2 وهشتغل فوق الغرزة دي عمود. دي اول واحدة من ال7. 1 2 3 4 5 6 7. هشتغل 1 2 3، وفي الغرزة اللي في المنتصف ال7 هبتدي اشتغل 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود، وابتدي اكون بقى الزوايا ال6 بتوعي. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 كمان مرة في نفس الفراغ، 3 1 2 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ هو 3 عمود بلف. 1 2 كمان مرة، 3. اصبح كده انا اشتغلت زاوية عندي مكونة من 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة. الاعمدة دول ال3 اللي اشتغلتهم في البداية هنكملهم بس في نهاية السطر. هبتدي بعد المكان اللي انا اشتغلت فيه ده اعد الغرزة اللي بعدها عمود، كل الغرز عمود بلفة فوق كل غرزة تقابلني كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. كده انا اشتغلت 19 غرزة بعد المكان اللي اشتغلت فيه الزاوية. لو ناخد بالنا يا بنات الزاوية انا اشتغلتها في قمة 7 غرزة حشو. مكان ال7 حشو دول انا اشتغلت اعمدة زي ما انا ماشية، ما عملتش اي اختلاف، يعني اشتغلت مرة ومرة لا، مشيت باعمدة بس. هاجي هنا بقى في قمة ال7 دول انا اشتغلت من ال7 دول 1 2 3 اهم من ضمن ال19 بتوعي. في المنتصف هنا غرزة الحشو في المنتصف ال7 بشتغل فيها 3 عمود، 1 في نفس الفراغ 2 3 1 2 سلسلة في نفس الفراغ تاني 3 عمود بلفة. 1 2 3 وبكرر 19 عمود. وبعد كده بروح ابتدي اشتغل يا بنات زي ما احنا شفنا. بعد ال19 في الغرزة اللي بعدها بشتغل 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة لغاية ما بخلص الشكل بتاعي كله. في النهاية طبعا بيكون ده الشكل بتاعنا هو نفس الوحدة دي يا بنات زي ما احنا شايفينها. طيب طريقة التشبيك بتكون ازاي؟ بتكون اني بشبك كل جانبين مع بعض. احنا معانا 6 زوايا،
احنا كده وصلنا للشكل ان يكون معايا 6 زوايا. بشبك بغرزة المنزلقة او بالخيط والابرة. ولو حابين تشبكي بطريقة تخلي الشغل بارز عندك من فوق، بتشبكي بطريقة غرزة الحشو، وشبكنا بيها او شرحتها معاكم في اكتر من فيديو قبل كده، سواء غرزة المنزلقة او الخيط والابرة او غرزة الحشو. هشوف دلوقتي نشبك مع بعض بغرزة المنزلقة ازاي. انا طبعا قبل ما اشبك المفروض ان انا بكمل الوحدة بتاعتي كلها، بس عشان خاطر ايه نشبك مع بعض قبل ايه ما اروح اي مكان. بصوا يا بنات، هعتبر نفسي هنا انا عندي هنا ايه مكان السلسلة اللي هي عند المكان ده. بجيب بقى الشغل زي ما احنا شايفين الاتنين بالشكل ده، الوش الشغل على وش الشغل، والظهر بيكون ايه الناحية التانية. باجي ابتدي هعتبر نفسي هنا في الزاوية بتاعتي، ماشي. هدخل بقى في الزاوية دي بالشكل دوت، وهنا كمان انا هنا عندي دخلت من تحت الزاويتين، يعني بدخل كده يا بنات من تحت الزاوية دي ومن تحت الزاوية دي، هسحب الخيط واخرج بيه بغرزة منزلقة. بعد كده هرتفع سلسلة. عندي عدد الغرز قد بعضها بالظبط اهو. عندي هنا في حرف في حلقة امامية وحلقة خلفية، وعندي هنا برضك في حرف في حلقة امامية وحلقة خلفية. لما باجي اشبك بالنسبة للقطعة اللي قدامي، ببتدي ادخل في الحلقة الامامية اللي قدام وشي على طول، وبالنسبة للقطعة اللي ورا بسيب الامامي بروح للخلفي، فرونت لوب مع باك لوب، واسحب الخيط واخرج من الحلقتين ومن الحلقة الموجودة عندي على الابرة. وبكرر بجيب الشغل كده جنب بعضه، باخد حلقة امامية من الشغل اللي قصادي، والشكل السداسي اللي في الخلف اخد الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات كلها، وبمشي لغاية طبعا ما بخلص الخط بتاعي كله اللي ببتدي اشبكه مع الوحدات التانية بالشكل ده زي ما احنا شايفين. زي ما قلت لكم السطر الاخير ممكن تزودي سطر او سطرين كمان بعده بنفس الطريقة، اني بشتغل على كل عمود يقابلني عمود بلفة واحد، وفي المكان اللي فيه السلسلتين بشتغل فيه 3 عمود سلسلتين، 3 عمود في داخل السلسلتين بالشكل دوت، لغايه طبعا ايه ما بخلص الخط بتاعي كله. لما باجي بقى اقلب الشغل بتاعي بصوا بيكون ده شكل التشبيك. بصوا قد ايه في منتهى الجمال والروعه والشياكه، ونضيف جدا ولا بارز ولا في اي حاجه. لو انتي حابه بقى شكل بارز بتشبكي بطريقه غرزه الحشو. لما بنشبك بغرزه المنزلقه بشبك على ظهر الشغل عشان وش الشغل يكون عندي باين بالنظافه دي زي ما احنا شايفينها، او بالخيط والابره بردك على ظهر الشغل. لو هشبك بغرزه الحشو بشبك على وش الشغل لاني محتاجه الشكل البارز يكون على وش الشغل. مش هطول عليكم، دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة. ومفرشنا ده بصراحة انا كنت محوشاه معاكم لغاية ما يبتدي موسم الشتاء، كل سنة وانتم طيبين. واعتقد ان هو في منتهى الجمال والروعة، واتمنى يا رب ان هو يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضل ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.